السلام عليكم، كيفكم يا صبايا؟ اشتقت لكم كتير، بتمنى تكونوا بخير وانتم عم بتشوفوا فيديو اليوم، وربي يسعدكم سعادة الدارين ويعطيكم لا يرضيكم. بعرف تأخرت عليكم كتير، بس عن جد كانت ظروف غصب عني، سفر وتخرج وتجهيزات للتخرج وتجهيزات للسفر. يعني الحمد لله الأمور الحمد لله مشيت مثل ما بدنا. تخرجت بنتي، عقبال تخرج أولادكم وحبايبكم، بس لسه المعدل ما طلع، أكيد رح أخبركم في المعدل أول بأول. وسافرت لعمان لعند أهلي إجازة العيد، فبوعدكم الفيديوهات الجاي راح تكون نار وشرار. إذا لسه مش مشتركين شو ناطرين؟ اشتركوا وفعلوا زر الجرس وحطوا اللايك إن عجبكم الفيديو. يمين أهلا وسهلا بكل حدا جديد انضم عندي بالقناة. وشو بدنا أحلى من هيك استقبال؟ استقبلونا بالطبل والزمر في مطار عمان. فرقة كانت بتجنن للتخرج ولناس جايبين يعني لأولادهم تخرج مش عارف شو، بس عن جد كانت أجواء كتير حلوة. عمان غير، عمان عن جد هواها وناسها وأرضها كلها غير. فحسينا إنه هاي الفرقة لإلنا إحنا كتير انبسطنا، وبعدين رحنا اتحلينا، مع إنه هون كانت الساعة تقريبا 3 الفجر. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني. عند مين هاي المرة؟ وهالمرة كانت من عند حبيبة كتير طيبة ومميزة. وبعدين حكوا لازم نتعشى، وبما إنه خلص صباحية العيد وصلاة العيد فما في نوم أكيد. عن جد كانت أجواء من زمان ما حسينا هالأجواء الحلوة، أجواء العيد، أجواء اللمة، أجواء العيلة. كتير انبسطنا وكتير يعني كانت أجواء ولا أحلى. لأنه كمان هذا أخي اللي بالإمارات كمان من زمان ما التقيت فيه، تقريبا من 4 سنين ما شفته. يعني شو بدي أحكي لكم، لا أحكي لكم. هاي ماما فوق فوق فوق. هيا بيبي شوف شوف شوف. هيا تفتح هذا البلد، شوف شوف شوف. هيك شوف شوف هذا الدقة. وهيك صلاة العيد وتوزيعات للأولاد، كانوا عاملين أجواء كتير حلوة في المساجد في الأردن. في عمان هون كانت يعني شو بدي أحكي، شوفوا شوفوا يعني هالمناظر، حفلات وهيك توزيعات للأولاد. يعني فرحة عن جد، فرحة ما حسينا فيها طول ما إحنا عايشين في اسطنبول صراحة ال5 سنين. ما عشنا هاي الأجواء، وفعلا كنا مفقدين هاي الأجواء وهاي اللمات وهاي إحساس إنه إيش بدي أحكي لكم، إحساس العيد، إحساس فرحتنا في العيد، مو بس إحنا لإلنا ولأولادنا. ربي يديم علينا اللمات والمحبة والسعادة وراحة البال يا رب، إلي وإلكم حبايب قلبي. بدي أتشكركم من كل قلبي على كل حدا سأل عني عبير وينك، وين هالغيبة وطولتي علينا. صدقوني غصب عني، بس بوعدكم ما راح أترككم أبدا، وإن شاء الله راح ألتزم بالقناة إن شاء الله. بس هيك أعطوني مهلة وإن شاء الله راح تشوفوا فيديوهات بتعقد. وهيك بس رجعنا من الصلاة، اتحلينا وشربنا القهوة السادة وعيدنا على بعض وتصورنا. يعني انتوا احكوا لي شو رايكم، اكتبوا لي بالتعليقات. عن جد بحبكم من كل قلبي. اشتقت لكم قد الدنيا. كل عام وانتم بالف خير، عساكم من عواده. شو بدي احكي، يعني دائما دائما لما بدي اجي احكي معكم عن جد بحكي من كل قلبي، لاني بحبكم من جوات قلبي، من صمصومة قلبي. وهي قهوة حبنا خلينا نحكي. وهدول معمولات أمي، ربي يسعدها ويرضى عليها ويعطيها الصحة والعافية، ويعطي أمهاتكم ويخلي لنا إياهم فوق راسنا، أهالينا أمهاتنا وأبهاتنا وإخواننا وحبايبنا. وكانت يعني عشاني أنا جاي وبتعرفني قد إيه من عشاق ورق العنب والكوسة. يعني محضرين ليلة العيد يوم الوقفة، كاينين لافين ورق العنب هي وأختي ونسوان إخواني، محضرين لنا هالأكلات الطيبة، التبولة والكبة. شوفوا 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 هالمناظر، يعني جري يا جماعة وأنا باكليته كتير طيب. وهيك تجمعنا أول يوم العيد على الأكلات الطيبة. وعلى ذرية سيدنا
وتاني يوم العيد أخوي الكبير كان عازمنا على منسف. بصراحة شوفوا هو المنظر، يعني منسف من الآخر يا جماعة، من الآخر. هلا انتوا بتقولوا عبير نازلة تاكل، ما خلت أكل اللي أكلتها. عن جد شوفوا أحكي لكم شغلة، الأكل مع الجماعة غير، بفتح النفس، بس الواحد اللي ما بده ياكل بده ياكل. طبعا دول وجوه أمي وأخوي مبينين بالطاولة عاكسة، والأولاد طلبوا آيس كريم وتحلينا كمان كنافة. وهيك رابع يوم العيد أختي ضحت كمان وعزمونا على زرب في هيك حديقة كتير كتير حلوة، منتزه عن جد بجنن. كتير انبسطنا وكانت أجواء كتير حلوة، وعملت زرب ربي يرزقها ويعطيها ليرضيها. كانت عزومة مفتخرة ومناظر كتير حلوة، وهالمنتزه عن جد بشرح القلب كتير حلو، كتير استمتعنا والولاد كتير انبسطوا، حسوا بأجواء العيد، حسوا باللمة وحسوا بفرحة وحسوا بالأهل يعني كيف بدي أحكي لكم بالقرايب. أكتر شيء إنه هذا اللي كانوا فعلا محرومين فيه هم بالغربة. شوفوا لي هالزرب قد إيه شكله حلو. شايفين هالمناظر. طعم اللحمة دايب بدوب، والرز غير شكل، وهي عملت سلطة خيار بلبن. هم يعني المطعم هو جاب الدقوس والأشياء التانية، وبعدين قعدنا وشربنا القهوة السادة وتسالي وبطيخ، وأكيد لازم تكون كنافة بما إني أنا موجودة، أنا من عشاق الكنافة. كتير كتير حكيت لكم عني أنا بحب الكنافة. فبتمنى إنه هالفيديو قد إيه صرت غايبة عنكم من الفيديو إنه يعجبكم. لا تنسوني إذا وصلتوا معي لهون إنكم تحطوا اللايك، تشيروا الفيديوهات لأصدقائكم وأصحابكم، يلا عشان أتشجع وأنزلكم الفيديو قريبا عشان ما أتأخر عليكم. وشوفوا لي هالبطيخة تشرح القلب وبتسرسح على القلب كانت، وبالآخر ختامها مسك مع الكنافة. وهيك بنرجع إحنا لاسطنبول يوم تخرج بنتي. رحت وجبت لها باقة ورد، وهيك نسقت لها ورد كتير حلوة، هلا بفرجيكم إياها بمحلات الورد. قبل السفر كانت ب3-4 أيام، كان تخرجها يوم جمعة وإحنا سافرنا يوم الثلاثاء الفجر. فبحكي لكم كانت أجواء كتير حلوة كمان، بس كنت كتير مكركبة، يعني تخرج، تجهيزات للسفر، تجهيزات للطلعة من البيت. يعني كنت عن جد أنا متضايق إني ما عم بصور وعم ببعث لكم فيديوهات، بس عن جد كان غصب عني الوضع. عقبال أولادكم وحبايبكم، وربي يعطيهم ليرضيهم لأولادنا ويرزقهم إن شاء الله باللي بتمنوه. إن شاء الله يا رب هيك يطلع لهم التخصص اللي هم بيحبوه واللي هم حابين يعني يدرسوه. يعني ربي يسهل للجميع، بما إنه كمان في الأردن اليوم كان أول يوم اختبارات البكالوريا عنا في الأردن. إحنا خلصنا يعني قبليهم، بس لسه المعدل مثل ما خبرتكم ما طلع. يا رب التوفيق للجميع ويفرحنا فيهم ويرزقنا برهم يا رب. شايفين هالباقة قديش حلوة؟ هي وردات حبنا إلي وإلكم. من زمان عن وردة حبنا، صح؟ أكيد أكيد اشتقتوا لها كمان. وهيك الشاب خلص لي الباقة، وأكيد كتبت لها كرت هيك فيه كم من كلمة لبنتي. ورحنا بعدين على المدرسة على التخرج. وهيك كانت كمان أجواء المدرسة للتخرج، كانت كتير عاملين فعاليات وصراحة وتنسيقات بتجنن وبتاخد العقل. ربي يعطيهم يعني عن جد على قد ما تعبوا فيها التخرج كتير كان حلو، والستيج كان بجنن وبعقد. بدأوها في القرآن وبعدين حطوا لنا النشيد الوطني التركي. كانت فعاليات كتير حلوة. أنا يعني صورت لإلنا، بس ما حبيت إني اليوم أحطه بالفيديو، ما بدي أتأخر عليكم بهالفيديو. يعني في ناس ما بتحب كمان تحضر هاي الأجواء كتير، يعني ما بهمها، بس عن جد كانت فرحة كتير حلوة. وهيك بس خلصوا كان بنهاية التخرج لما رموا الطواقي. وهيك بنهاية الحفل كمان فتحوا بوفيه كتير مرتب، كونتيننتال هيك أكلات كتير مرتبة من الفواكه ومن الحلويات ومن الأكلات السريعة والكونتيننتال هيك. عن جد ما قصروا، ربي يعطيهم الصحة ويعطيهم العافية على هالتنسيق وهالترتيب اللي كان كتير حلو. بوصل معاكم نهاية الفيديو وأشوفكم فيديو جديد، في أمان الله.